زميلنا غسان شعبان من مقابلة الكلاسيكو حتى لتوا. نشاهدوا التقرير ثم نرجع نحكيو في بلانيت فوت. فبراير 2018 موعد مباراة الكلاسيكو بين الترجي وليتوال، مباراة خلت مشاهد ما تتمحاش من ذاكرة الجمهور، إصابات في صفوف الأمن والجمهور، وضربة الجزاء المعلنة للترجي اللي صفرها الحكم كريم الخميري خلت مسؤولي وملاعبية ليتوال في التصريحات ما بعد المباراة يستاءوا من التحكيم واعتبروه غير نتيجة المباراة. مباراتنا كان ضد الحكم الشوط الثاني، الشوط الاول ضد الترجي عادي فايزين 2-1، الشوط الثاني ضد الحكم اللي نظن عمل كل شيء باه يخلي نقاط المباراه للترجي. ماناش عارفين كورتنا وين باش تمشي، راه من النيفو هذا ما عمره وين باش توصل. راه الترجي يعني فريق كبير، نتصور انه ما يسحقش الكادوات، فهمت؟ اما شيء اللي ريته اليوم يعني بيرسونيلمون يعني شيء فلاغرون، يعني شيء بالواضح. هيئة ليتوال ما وقفتش عند هذا الحد وتقدمت بشكاية جزائية قصد إثبات شبهة التلاعب نتاج، ولفت نظر للجنة الأخلاقيات التابعة للاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا وتحضير ملف كامل من قبل اللجنة القانونية للنجم رياضي ساحلي، وهذا جاء في بلاغ بعد اجتماع الهيئة باللجنة القانونية. في نفس اليوم وبالتحديد الليله اللي تفصل بين الخميس والجمعه، الجامعه التونسيه لكره القدم اصدرت بلاغ بعد اجتماع استثنائي بين الافتياف والاداره الوطنيه للتحكيم قررت فيه ايقاف الحكم كريم الخميري عن النشاط حتى لنهايه الموسم. جماهير النجم الرياضي الساحلي اعلنت عن حمله على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك ضد الفساد والمفسدين للكره التونسيه حسب تعبيرهم، ودعت كل الجماهير للانضمام لها والهجوم على صفحه الفيفا الرسميه على الفيسبوك. الجماهير لبت النداء. الجامعة التونسية لكرة القدم تستدعي رئيس ليتوال الدكتور رضا شرف الدين عن طريق فاكس وصول مقر ليتوال. رئيس ليتوال يعبر عن استغرابه من الاستدعاء هذا، خاصة أنه جمعية النجم الرياضي الساحلي قدمت شكاية جزائية اللي خلى الدكتور يعتذر عن الحضور في فاكس بعثته هيئة ليتوال للفيدراسيون. بعد الرفض هذا، الجامعة التونسية لكرة القدم تصدر بلاغ نهار الجمعة 23 فبراير 2018 أكدت فيه أنها باش تتعامل بكل جدية وصرامة مع أي ملف جدي يكون مدعم بمعطيات ومؤيدات باش تقوم بكل الإجراءات القانونية والرياضية والقضائية الضرورية، كما حذرت الافتياف من أي محاولة لتشويه كرة القدم في تونس دون أدلة، كما أكدت على أنها باش ترسل كل المعطيات والتفاصيل المتعلقة بالملف هذا مرورا ببلاغ النجم وتصريحات مسؤوليه للافتياف، وطلبت من الجميع النأي بكرة القدم من كل استحقاق انتخابي سياسي. بعد 24 ساعة هيئة ليتوال تصدر بلاغ شديد اللهجة تستغرب فيه أول حاجة رد الجامعة التونسية لكرة القدم، خاصة أنها احترمت الهيكل وسرية المراسلات وما تمش المعاملة بالمثل من قبل الهيكل، وأنه الافتياف توجهت للرأي العام، كما اعتبرت بلاغ الجامعة اعتراف ضمني بجدية ملف ليتوال من خلال عقوبة الحكم بإيقاف نشاطه حتى لنهاية الموسم، واعتبرت أنه اعتزام توجيه ملف مباراة الترجي وليتوال للفيفا هو من قبيل التعويم. الملف أعمق واللي يتمثل حول التلاعب بنتائج العديد من مقابلات كرة القدم التونسية، وتعتبر دليل على ضيق رؤية ومحدودية الجامعة في النظر للمسألة، وأكدت على أن المسؤولية السياسية ما تتعارضش مع مبدأ الدفاع عن الحقوق، وطالبت كذلك دعم الجماهير الرياضية بمختلف ألوانها والوقوف مع النجم الرياضي الساحلي والوصول إلى أبعد الحدود. وتم ختام البلاغ بكلمة وإن عدتم عدنا، فهل أنه باش تتواصل حرب البلاغات بين ليتوال والافتياف، أم هي بداية ثورة في كرة القدم، أم هي مثلها مثل ملفات أخرى تم وضعها في الأرشيف وبوسخوك ومسار شيء؟